عرف حالي، أيهم أحمد مخيم اليرموك. صارت هي الأغاني اليومية اللي بتتحدث عن معاناة الشباب والأطفال والصغير والكبير في مخيم اليرموك، فصارت هي مغنات. يرموك يا يرموك يا يرموك. كانت تغني مع زينب بهاي الغنية في زينب اللي ماتت براسها. كنا نغني لليرموك ونحن جوات اليرموك. هلأ صار يغني الواحد لليرموك وهو بألمانيا. لو مت هنيك أحسن.